Bon الشيرات، خطره اللي فاتت قلتوا لي العقبيه s'il te plaît انصحينا كيفاش الدقة تاعك ما يروحش ويخليك ويقعد متعلق بك وما يخدعكش. الحاجة الاولى حبيبتي، كي تبغي تهضري معاه ما تهضريش معاه وانتي تشارجي في تليفونك، خليه يطلع في ال son، خليه يولي خضر عاد باش تهضري معاه. الحاجة الثانية عمري، كولي شبعي كرشك عاد باش تهضري معاه، حتى تتقرعي، مشي تقعدي تاكلي كلمة الوفا وتهضري معاه ب les messages ولا بالتليفون. الحاجة الثالثة حبيبتي، كي يجيك النعاس رقدي. يا ما قعدتوا معاهم 3 تاع الصباح، 4 تاع الصباح، جبتوا معاهم الصباح، ديركم يديوكمش. اما ما تعيش روحك، كي تنعسي ارقدي. نزيدكم حاجه، كي يقول لك ما تخرجيش ولا قولي لي ما تخرجيش، خويا قولي له البولون، est-ce que راك داير لي بولون؟ ما راش داير لك بولون، امالا شاوري والديك. هو تقولي له عمري راني خارجه، كي تحسي روحك في ديك الدقيقة انت تحسي روحك كبش، سقمي روحك، ستفي روحك، وين تجي تخطب، وين تجي تطبطب عليا في الباب، وين تجي تهرس عليا هذا الباب، وين تجي تسكت لي هاد الجوارين، وين تجي تسكت لي الفام يا هذا، وين حتى وين تتزوجي وانتي الناس قاعد تزوجت وانتي راكي بايره، وين تسكت لي الفام. كي تقول لي ما تخرجيش وما تدخلي داير تحكم غير من بعيد يا جدك، قولي له وين تجي تخطب، ما تنرفونيش. هذا message لهاديك اللي تجي دير روحها تضحك معاك بصح في وقت الزعاقه يقولوا الصح. اختي نتحلب لك كي تجي تقولي لي كي دايرة هي وتقولي لي بالضحكه، نعرف بلي انت راكي محرحره وقلتيها لي من قلبك. كي تقولي لي حي حاسبه روحك، ما كي راكي حاسبه روحك تضحكي معايا وانت تقولي لي في الصح، يا وراني متحلبت لكم، فراني متحلبت لكم. في قلوبكم مرض زادكم الله مرض. لا غالب نتوما جايين كيما هاك، حسادين بغضيين غيارين. كي تشوفوا روحكم في المراية على بالي بلي ما تعجبوش رواحكم، pourtant تبانوا شابين زعما برا، بصح بينك وبين روحك ما تعجبيش روحك. parce que علاه؟ هذا ربي راه داير لك كيما هاك، parce que تيا محساده ومغياره وما تبغيش الخير للناس، تقعدي غير هاكا وما تكبريش، تعيا ما ديري وتعيا ما تشوفي، تحسبي روحك كيما متطورة وانت يا.